أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم عجل لوليك الفرج والنصر والعافية، ونحن في خير وعافية يا أرحم الراحمين. مساكم الله بالخير، تقبل الله أعمالكم، بارك الله بكم. نحن على نهاية شهر جماد الثانية أو الآخرة، وعلى بداية شهر رجب، فنحن في هذه الليلة أمام فرصة استثنائية قد لا تتكرر في حياة الإنسان. كون هذه الفرصة لا تتكرر إلا في العام مرة، ولا نعرف متى ينادي المناد أن انقلوه، لذلك لا بد أن نستفيد من الفرصة وأعمار الجميع. الشعار الذي لا بد أن نرفعه من هذه الليلة أن تكون هذه الأشهر الثلاث، رجب، شهر شعبان، شهر رمضان، نرفع شعارا لنا نحن نضعه أمام ناظرينا، ونقول أن يكون هذه الأشهر أفضل شهر أو أفضل الشهور التي ستمر علي في كل دهري أو في كل عامي. إذن ماذا أضع عنوان؟ أن هذه الأشهر الثلاثة لا بد أن تكون أفضل أشهر في العام عندي. وهذا تعرفون الإنسان لا بد دائما أن يضع هدفا كبيرا حتى يستطيع أن يصل إلى أقل منه. انظروا أيها الأعزة، عندنا 3 أشهر، وعندنا في عالم الطبيعة الربيع، فصل الربيع. أنتم في بلد جميل يعني باكستان في الغالب والهند. فصل الربيع 3 أشهر. ماذا يحدث في فصل الربيع في كل عام؟ ماذا يحدث بعد الخريف والشتاء؟ يصبح عندنا ربيع. ماذا يحدث في فصل الربيع؟ الحياة المادية كلها ماذا؟ تتجدد. ترون أن الأشجار تصبح ماذا؟ صفراء أم خضراء؟ صفراء أم خضراء؟ خضراء. ترون أن الثمار تبدأ بأن تيعن هذه الزهور، تتجدد الحياة. ترى أن الحياة، أن الوجود جميل إذا تنظر إليه. هذا في عالم المادة. والله عز وجل جعل لنا في عالم الروح 3 أشهر إذا انتبه إليها الإنسان تصبح ربيعا له. ماذا يعني ربيع؟ يعني يصبح إنسانا جديدا غير الذي مر قبل، إذا عرف كيفية الاستفادة من هذه الأشهر الثلاث. ونحن أمام دورة تدريبية 3 أشهر، الفائز فيها يصل في ليلة العيد والله يناديه بالنداء الجميل أنه صار ممن وصل إلى قربه. هذا يحتاج إلى تهيئة، يحتاج إلى ماذا؟ إلى تهيئة. أصلا إذا أردت أنت أن تحيي ليلة القدر عليك أن تبدأ من التهيئة من الآن. لا يصل الإنسان إلى ليلة القدر في ليلة القدر، لا بد أن يبدأ من الآن في ذلك. وألفت النظر إجمالا
هذه الليلة الأولى من المفيد أن الإنسان المؤمن خصوصا طالب العلم أن يجلس بينه وبين ربه لدقائق، يحاول قبل الدخول في هذه الدورة أن يستكشف نقاط القوة ونقاط الضعف في نفسه. يسموه جردة حساب، يعني يرى ما عنده وما ليس عنده، ما عنده من أمور جيدة يقويها ويستمر بها يحسنها، وما عنده من أمور سيئة يبدأ بتركها وفق ما يستطيع. هذه الدورة التي نحن ندخل بها. إياك أن تظن أن هذه الدورة التي أنت تدخل فيها الآن هي دورة حتى نرى كم واحد صام، كم واحد صلى، كم واحد قرأ القرآن فقط، وإن كان منه. وتعرفون هذه الأشهر الثلاث هي مورد اهتمام بين جميع المسلمين. يعني إذا أنت تصوم مثل الذي يصوم ولا تلتفت إلى هذه الأشهر، ما الفرق بينك وبينه؟ طبعا غير ولايتنا لأهل البيت صلوات الله وسلامه، وهي أعظم ما نمتلكه في هذا الوجود. ماذا نفعل؟ ما المطلوب حتى تكون هذه الأشهر أشهر استثنائية وأشهر خير ما مرت علي؟ أعود إلى هذه الأشهر. الشهر الأول هو شهر رجب، هو شهر مولانا أمير المؤمنين عليه السلام. شهر شعبان هو شهر رسول الله صلى الله عليه وآله. شهر رمضان هو شهر الله، ولكنه أيضا في حقيقته يستبطن شهر الارتباط بولي الزمان أرواحنا لتراب مقدمه الفداء. أذكر أدلة مختصرة. طيب، شهر رجب إذا نظرتم إلى الأعمال العبادية ماذا سترون؟ بماذا يكثر في شهر رجب؟ ماذا يكثر في شهر رجب غير الصيام؟ الاستغفار. إذن شهر رجب سترون من لم يقدر على الصيام فليستغفر الاستغفار المعروف. مستحب في شهر رجب كثرة الاستغفار. طيب، ما يعني لماذا كثرة الاستغفار؟ لماذا كثرة الاستغفار؟ الاستغفار من ماذا؟ التخلي عن ماذا؟ عندها نعرف أن شهر رجب إذا دخلنا إليه المطلوب منك أن تصبح من الذين مشوا في طريق الطهارة. إذا نعرف عندها أنه ما وجهونا إليه في شهر رجب أن يكون الإنسان يحاول أن يخلي هذه النفس من الرذائل، وهذا هو المطلوب لشهر رجب. لو لم تصم في هذا الشهر، والمطلوب أن نصوم أيضا، لو لم نصم في هذا الشهر لكن استطاع الإنسان أن يصل إلى ختام الشهر وهو الرذائل التي في داخله قد بدأ يتركها، يكون قد استفاد من هذا الشهر. وإلا إذا صام 30 أو 29 يوم من شهر رجب وبقيت هذه الأخلاق سيئة وبقيت هذه الرذائل في داخله، ما هي الاستفادة التي استفادها؟ فالتفتوا إلى هذا وستجدون
أن الأشهر الثلاثة إذا التفت إليها الإنسان تختصر مسيرة الإنسان في عالم الدنيا. شهر رجب هو شهر التخلية من الذنوب، شهر رمضان شهر شعبان هو شهر الإعانة لرسول الله. الإعانة على ماذا؟ هل يعني أن نعين الرسول أن نعين ببعض صلاة وصوم، أم أن نعين الرسول بأن نكون على سلوكه، على نهجه، على طريقته؟ إذن إعانة لرسول الله يعني أن تتحلى بالفضائل، فيكون شهر شعبان الحقيقة التي له هي التحلي بالفضائل. وهذا وارد وين؟ في الصلاة المستحبة، في ظهر، في غداة يعني في الظهر، اللهم صل على محمد، وعنا على الاستنان بماذا؟ بسنته فيه. ما هي السنة للنبي؟ بفضائله يعني، ونيل الشفاعة لديه. هذه الصلاة التي لا تترك في الصلوات التي لا تترك في شهر شعبان. إذن شهر رجب شهر تخلية من الرذائل، شهر رمضان شهر شعبان شهر ماذا؟ تحلية بالفضائل. علم الأخلاق كم كلمة؟ 3 كلمات: تخلية، تحلية، وتجلية. شهر رمضان هو شهر الارتباط بالله، ضيافة خاصة مع الله عز وجل، فيتجلى العبادة التي أنت قمت بها في هذه الشهور التي قبل في شهر ماذا؟ في شهر رمضان مبارك، لتكون ضيفا عزيزا على الله عز وجل. إذا نعرف ماذا نحن على ماذا نقدم. نقدم على الشهر الأول شهر رجب الذي هو شهر التخلية من الذنوب. والتفتوا أيضا إلى الأدعية المسنونة، يعني رجاء في هذه الليلة افتحوا مفاتيح الجنان، شوفوا الأعمال، حاولوا أن تلتفتوا إلى الأعمال التي نستطيع أن نلتزم بها، لا أقل الدعاء المستحب بعد كل فريضة. وتأملوا بالأدعية. شو يعني يا من يعطي من سأله ومن لم يسأله تحننا منه ورحمة ومن لم يعرفه أي عطاء، أي عطاء. وأنت عندما تسأل الله عز وجل أي عطاء تسأل؟ هل تسأله الطعام والشراب؟ ماذا يعطيك لك ولغيرك ممن لم يعرفه؟ هل تسأله الشمس والمطر؟ هذا يعطيه للجميع. إذن لابد أن تعرف عن ماذا تسأل. والله عندما يعطيك ماذا يعطيك؟ لأن الطعام والشراب أمر متحقق للجميع، الهواء والشمس والقمر أمر متحقق للجميع، الهواء أمر متحقق للجميع. لكن أي عطاء تطلبه من الله عز وجل؟ طبعا نحن طلبة العلم العطاء الذي نطلبه من الله عز وجل عادة، أو الرزق الذي نطلبه من الله هو الرزق المعنوي، لأنه إذا جاء الرزق المعنوي يأتي الرزق المادي، مو بالعكس. نحن لسنا كالآخرين، مش نريد الرزق المادي قبل الرزق المعنوي، الرزق المعنوي بعد رزق مادي. شوفوا هذا في سنن القرآن، عندما كلما دخل عليها زكريا المحراب ماذا وجد عندها؟ بعد العطاء المعنوي جاء ماذا؟ العطاء المادي. نطلب عطاء معنوي، رزق معنوي يرزقنا المعرفة، يرزقنا القرب، يرزقنا حقيقة الارتباط بهم صلوات الله وسلامه عليه. قوام شهر رجب لعله هذا. بعدها نأتي إلى شهر شعبان المعظم. شهر شعبان لما قلنا الشهر بعدما طبعا لما صفينا أنفسنا استغفرنا، وكلام الاستغفار طويل،
ما هو الاستغفار؟ الاستغفار ليس لقلقة لسان، استغفر الله استغفر الله استغفر الله هذا مثلنا مثل الآخرين. إنما الاستغفار هو حقيقة في القلب يكشف عنها اللسان. طبعا وتعرفون بعد التوبة لابد من أن يعود الإنسان إلى الله عز وجل، والتوبة على درجات وأقسام. وحتى في الرسالة العملية جنابكم تعرفون إذا أذنب الإنسان شو مستحب؟ ماذا مستحب؟ غسل التوبة. بعد غسل التوبة ماذا يصنع؟ يصلي ركعتين ثم يستغفر 70 مرة. هذا كله ما زال في الخارج. واضح؟ غسل، صلاة، واستغفار، ما زلت في الخارج. كيف تدخل إلى الداخل؟ تدخل إلى الداخل، وهذا أيضا انتبهوا له، تدخل إلى الداخل لا يكون الاستغفار استغفارا حقيقيا إلا إذا شعر الإنسان بالندامة الباطنية في داخله. طيب ماذا يعني الندامة الباطنية؟ كيف يصل الإنسان إلى الندامة الباطنية؟ يصل الإنسان إلى الندامة الباطنية إذا تعرف على حقيقة الحرام، بسموه ملكوت الحرام. فعندها لما يعمل الذنب يعرف عظم ما فعل، بينما هيكون مستهزئا. لما في دعاء أبو حمزة أنا صاحب الدواهي العظمى، أنا الذي على سيده اشتراه، أنا الذي عصيت جبار السماء، يعرف الإنسان عظم ما فعل، مش أستغفر الله أستغفر الله. التوبة يعني أن يحترق هذا القلب بنار المعصية، يحترق، تشعر بالاحتراق كلما تذكر الإنسان المعصية، يعرف يتعرف على حقيقة الحرام. والأمثلة كثيرة طبعا. هسه نحن طلاب أو أهل الإيمان شو بصير عندنا ذنوب؟ في الغالب ما بصير عندنا ذنوب شو هي؟ غيبة، نميمة، كذب، بهتان. هذه مهلكات لا تظنوا سهلة. والكذب رأس الخبائث كما ورد في المرويات عندنا. المؤمن يفعل كذا يقول لا يفعل، لا يفعل. يكذب لا يقول الإمام عليه السلام في الرواية أنه المؤمن يكذب قال لا يكذب، يفعل كذا قد يفعل كذا. ونحن في كثير من الحالات نستسهل الكذب، نسميه كذب أبيض. هذا ما في كذب أبيض، عندنا موارد جواز الكذب. في الفقه ماذا عندنا؟ موارد جواز الكذب. هل هذه الموارد واسعة مضيقة؟ طيب نحن عندنا مو مضيقة، واسعة. أتعرف شو يعني واحد كاذب، وأنصحكم في شهر رجب أن تطالعوا بعض الكتب الأخلاقية التي تعرفنا على الذنوب. الغيبة مثلا، أسهل شيء الغيبة، نهتكه ثم نستغيب ثم شوفوا منطق القرآن في الغيبة، شوفوا منطق الروايات في الغيبة. الغيبة إدام كلاب أهل النار، وهكذا. أتعرف عنه. أكل الحرام مثلا، الذين يأكلون مال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا. شوف حقيقته الآن، نارا، وسيصلون سعيرا في الآخر. نتعرف على حقيقة الحرام حتى أقول إله اغفر لي اغفر لي اغفر لي، وأنا أتوجه بماذا يعني اغفر لي. إذن شهر رجب باختصار نحاول أن نتعرف ونخلي النفس من هذه الرذائل، وهذا يكون عبر إطار عملي وعبر إطار علمي. والإطار العلمي مقدم على الإطار العملي. الإطار العلمي يعني تأخذ لك كتاب تطالع، والعملي تبدأ باقتلاع هذه الذنوب أو الرذائل من داخلك. نجي إلى شهر رجب، شهر شعبان، هو شهر رسول الله صلى الله عليه وسلم. طيب أنا طالب لازم المناجاة الشعبانية يكون لها حظ.
هذه التي كان العلماء ينتظرونها من عام إلى عام حتى يقرأوها في شهر شعبان. مو أمر شهر شعبان كله ولا أقرأ مناجاة شعبانية، أو لا أتدبر في بعض مضامين المناجاة الشعبانية. يمكن واحد أنت في الطريق يسألك ماذا يعني هذه العبارة في المناجاة الشعبانية؟ قال لا أعرف. ليس لا تعرف، يجب أن تعرف. طبعا إذا تعرف تجيب، إذا لا تعرف يجب أن تجيب لا أعرف. فالإنسان في شهر رجب يحاول أن يبدأ باكتساب الفضائل. كيف يعني يكتسب فضائل؟ أعزائي أبنائي، نحن الطلبة خير الدنيا والآخرة كل ما عندنا هو منهم صلوات الله وسلامه عليه. الناس لماذا يحترموننا يعني؟ لأن أبي فلان، أو لأن نحن نمشي على مسلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. نحن إذا نزعوا منا هذا اللقب الناس تحترمنا بعد؟ إنما الناس تحترمنا لأننا نحن سلكنا طريق النبي والآل. يأخذ منا هذا ليس لنا قيمة بعد، إنما ماء الوجه لنا منهم صلوات الله وسلامه عليه. ماء الوجه منهم، خليه ببالك. طيب كيف تعين النبي صلى الله عليه وسلم؟ تعين النبي باختصار أن تكون على صورته. شو يعني على صورته؟ ماذا يعني على صورته؟ يعني إذا مشيت بين الناس تذكرهم برسول الله، تجعلهم يشتاقون إلى حضور رسول الله، وهكذا. هذا موجود في جامع السعادات إذا بتشوفوه في بعض المباحث، لما يقال أن يكون بينه وبين وليه نوع من أنواع المشابهة أو المسانخة، نوع سنخية، يعني يشبه الولي. وهذا موجود في صحابة أمير المؤمنين صلى الله عليه وسلم الخلص. ما ميزة مالك الأشتر؟ ما هي ميزته يعني؟ كانت عضلاته كبيرة يعني؟ ميزته كان إذا مشى بين الناس ذكرهم بأخلاق عليه. يسبوه لا يسبهم، يشتموه لا يشتمهم، وهو قائد الجيش. هذه المشابهة التي نحتاجها، هذه الإعانة التي نحتاجها، أن الإنسان يسعى لأن يستعين بهم صلوات الله، أن يكون على صورتهم، خصوصا نحن طلاب العلم. إذا ما نكون على صورتهم، على صورة من سنكون نحن؟ يقولون هذا ربيب علي، هذا ربيب رسول الله صلى الله عليه وسلم، هذا ربيب مدرسة فلان، هذا ما فرقنا عن غيرنا. وأن يكون طبعا في شهر شعبان لدينا موقف في ليلة النصف من شعبان، في ليلة عبادة وهي ليلة الموعود، ونتأمل في مضامين الأدعية الواردة في ليلة 15 شعبان وفي الزيارات المختصة لولي زماننا أرواحنا فداه. لأنه رح تشوفوا معارف في وصفه عجل الله تعالى فرجه الشريف لم ترونها من قبل. لأن الإنسان لابد أن يتعرف على إمامه، مو يعرف من هو الوالد ومن هو الأم، هذا كله معروف حتى غيرنا يعرفه، إنما معرفته من خلال ما وصف به في الآيات والروايات والزيارات عنهم صلوات الله وسلامه عليه. ثم أيضا قلنا شهر شعبان تأخذ، شهر رمضان، شهر رجب تأخذ كتاب تطالع عن الذنوب. شهر شعبان إن شاء الله بتجعلوا الخطبة الشعبانية للنبي الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم مورد للبحث، مباحثة، مو بشهر رمضان، قبل شهر رمضان إن شاء الله. تحتاج إلى أسبوع محدد. من يستطيع أن يحفظها فجيد، من لا يستطيع أن يحفظها تشرح هذه، يتباحث بها ولو على الهاتف، مو ضروري دائما حضوري. مجموعة بدأوا يبحثون في معانيها، في مفاهيمها، في مضامينها، في
هي البرنامج التي ذكره النبي صلى الله عليه وآله وسلم لشهر رمضان. شهر رمضان شهر الارتباط بالله، طبيعة الحال تتجلى الفضائل في ذلك الشهر، وتتجلى هذه الفضائل خصوصا في هذا الشهر المبارك مع ولي زماننا أرواحنا فداه. لماذا؟ لأنه نحن في شهر رمضان في كل ليلة ماذا نقرأ؟ دعاء الافتتاح. دعاء الافتتاح عمن ورد؟ عن الناحية المقدسة. إذن فأنت في كل ليلة تدعو لإمام زمانك ولعله بلسان إمام زمانك. عندما تتحدث اللهم وصل على ولي أمرك، إلى الحديث عن دولة الإمام، إلى الحديث عن حال المسلمين في حضوره وفي عدم حضوره، وعن نقاط الضعف والقوة في المجتمع الإسلامي، عندما يقول اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا، نقاط الضعف. فأتمنى أيضا لو يكون هذه الدعاء من موارد المباحثة والشرح حتى يفهم الإنسان ماذا يقرأ من أدعية في ليالي شهر رمضان المبارك. بعد كل فريضة عندما نقرأ الأدعية ندعو كأننا لإمام زماننا صلوات. هذا الأدعية المستحب بعد كل فريضة. لاحظوا فيها متى يدخل السرور، اللهم أدخل، متى يدخل السرور على المؤمنين في قبورهم؟ بظهوره. متى يفرج عنا؟ بظهوره. وليلة القدر وحج بيتك الحرام وقتلا في سبيلك مع وليك بظهوره. لاحظوا حقيقة الارتباط به. يوم العيد، ليلة العيد، صلاة العيد، أول ما يتبادر إلى ذهن الإنسان في يوم عيده حال الإنسان عند غيبته وعند حضوره. عند غيبته لا أقل الصلاة ماذا؟ واجبة مستحبة؟ مستحبة. عند حضوره ماذا؟ واجبة. فتعرف أن العيد مختص به صلوات الله وسلامه. وهكذا هذا كله حتى نصل إلى النتيجة أنه نسعى في هذه الأشهر الثلاث أن نتخلق بأخلاق أهل بيت العصمة والطهارة صلوات الله وسلامه عليهم، وليس تخلقا شكليا. مو يعني إذا لبسنا عمامة ولبسنا الرداء يعني صرنا على أخلاقهم، إنما تكون عبر النموذج الذي تقدمه. تكون أسوة، قدوة، نموذج، الناس تنظر إليك على أنك ماذا؟ على أنك شبيه له. هذا ماذا يحتاج؟ يحتاج إلى طهارة الروح، يحتاج إلى نظافة الكف، يحتاج إلى صدق الحديث، يحتاج إلى الوحدة فيما بيننا، يحتاج إلى تفكير بالمستقبل، نحتاج إلى التخطيط لمستقبلنا، نحتاج إلى أن نعيش الأمل لا أن نعيش اليأس. حتى لو كانت الصورة بكلها من حولنا قاتمة فهذا فيه الفرج. حتى نجذب الناس لأهل البيت هكذا نجذبهم، بأخلاقنا، بسلوكنا، بنظافة كفنا، بتفكيرنا، بعلمنا. حتى لو قيل من أحسن واحد في حوزة النجف لقالوا هذا الذي ينتسب إلى مدرسة السبطين. صحيح؟ من أصدق واحد؟ فلان. من أعلم واحد؟ فلان. طبعا من الطلبة ليس من المراجع. من أكثر واحد عبادة من هذه المدرسة؟ وهكذا. فنجعل الناس تشتاق إلى أئمتنا بسلوكنا، وإلا لا نستفيد. أسأل الله عز وجل أن يجعل هذه الليالي والأيام من خير الليالي والأيام التي تمر علينا، وأن يعيننا على أنفسنا بما يعين به الصالحين على أنفسهم، وأن يختم لنا بخير،
ويهبنا العلم والمعرفة وثبات الدين والزيادة والقوة في البصر والبصيرة والثبات على دينه، وأن يعجل في فرج ولي زماننا أرواحنا لتراب مقدمه الفداء، وأن يرضي قلبه الشريف عنا، وأن يجعلنا في غمه وهمه وحزبه. والسعيد من كان في دعاء إمام زمانه أرواحنا لتراب مقدمه الفداء. والحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين.